السلام عليكم. في الدرس ديال اليوم غنشوفو كيفاش كنتعاملو مع تكست و لي زيماج في نفس الوقت. مثلا عندنا واحد التصاور، عندنا التصاور اللي هنايا، غنسيليكسيونيه مثلا هادي، وغادي نجيبو هنايا. بغيت هاد الصورة تجي وسط الكتبة والكتبة تكون دايرة بها. دونك هنايا شنو تندير؟ تنقدر كليكي هنايا، دونك لوتي دو سيليكسيون دائما كنسيليكسيوني هنايا. تابعو لاحظوا معايا شنو وقع، ان الكتبة ولات دايرة على الصورة. انتبهوا، انا سيليكسيونيت الصورة، خصني نسيليكسيوني الفريم. دائما ملي يكون عندي كاري زرق راني مسيليكسيوني الفريم اولا الكادر. الا درت مثلا دو كليك ولا عندي الكادر بالصفر يعني راني مسيليكسيوني لا فوتو. داكوغ، دونك انا مسيليكسيوني لا فوتو، دونك كنوريك لا ايشاب باش كنرجع للفريم اولا الكادر. دونك نديبلاسي، انتبهوا معايا فيما تنديبلاسي الكتبة تديبلاسي على حساب الصورة. دونك هادي باغمي لي زافونتاج ديال ان ديزاين، انني بسهولة كنتعامل مع النص والصورة في نفس الوقت. نقدر عاوتاني نجيب ايماج اخرى، انتبهوا عندي كادر صفر، دونك هادي الصورة ايشاب ونسيليكسيوني. دونك نقدر نستعمل جوج الصور ولا ثلاثة في نفس الوقت. دونك انتبهوا معايا، نكليكي هنايا. دونك الى لاحظتوا طريقة الخدمة ديال ان ديزاين كتسهل لك الخدمة بزاف. واخا نشوفو مسألة اخرى، مثلا ما عنديش انا فريم، عندي بغيت صورة، يعني الصورة تكون فيها لاغيغ بلان ترونسبارونت شفافة وبغيت نستعملها. نمشي مثلا لهاد لو تيكست هذا، نقلب على الصورة، ناخد واحد لا فوتو ونجيبها هنايا، ندير لها واحد ليسباس، نعطي لها واحد لو كادر، فوالا غنحطها. دونك جو فير، تابعوا معايا. أول حاجة حطيت الصورة ديالي، تابعوا عندي لو كادر بالصفر دائما ايشاب صافي ونخدم. عندي هنا ثلاثة، عندي 4 ديال لي زيكون. الاولى ديجا كليكي هي البار ديفو. تابعوا معايا ملي غنوريك على شنو غادي يوقع، يعني لو تكست ما خصوش ما يجيش في الجناب، يعني اما يجي الفوق اما يجي الفوق والتحت، الجناب ما غاديش يكون. تابعوا معايا، غنمشي لهاد لو كادر هذا، سيليكسيوني هنايا. شوفوا السهوله ديال التعامل الصوره مع التكست، يعني فيما كليسيت فيما تنجر اوتوماتيكمون النص كيديبلاصا، يعني هنا كتولي عندي واحد السهوله كبيره. واخا غادي نكليكي هنايا، شنو وقع؟ ولا عندي الكتبه في الجناب، الكتبه في الجناب. دونك هنايا هي نفس المساله، غير الفرق ما بين هذه وهذه ان هذه كتكون دايره، يعني كتكون دايره على حسب الكونتور، على حسب الصوره، وهنايا كيكونوا بحال قلتي كتكون دي كولون على اليمين وكولون على اليسار والصوره الوسط. دونك حنا غادي نشوفوا هاد لا ميثود ونشوفوها. دونك شنو كنمشي ندير، كاينه واحد الفانيتر مختصه، كنمشيو لويندوز تكست وراب، فوالا، و تنسيليكسيوني مثلا هادي، كنمشي الكونتور اوبسيون ولا اوبشن و تنكليكي على الفا شانيل. نتابعوا معايا الكتبه ولات دايره على ليماج، يعني على لاغيغ بلان.
داكوغ. ولكن هنا عندي مثلا الاف، لا لتر اف ولا لتر اي و او قرابين بزاف، قرابين بزاف للسيارة. دونك انا شنو ندير؟ كنمشي كنأوغمونطي، تابعوا معايا، انا كنأوغمونطي. يلا لاحظتوا راه ولا عندي واحد بحال واحد الكونتور بالزرق، هو راه غير تخاصي، يعني هو في لامبريسيون ما تيخرج، غير تيوريك شحال لا ديستونس ما بينات السيارة وما بين الكتبة. داكوغ. دونك نكليكي عاوتاني على هادي باش يبان لينا الفرق. لاحظوا الفرق ما بين هادي وهادي، ان هادي كيكون عندك كولون على اليمين وكولون على اليسار. هنايا الكتبة كتبع الصورة. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك هنا في هذا المثال هنا كانت واضحة أكثر. داكوغ. هادي راه تقريبا هي هادي، داكوغ، وهادي يعني ما بغيت حتى شي حاجة تكون تحت الصورة، يعني بحال قلتي هادو غير دي راكورسي صغار، ولكن هادي هاد الويندوز هادي ولا هاد الباليت هادي كتعطيك دي ديتاي كتر. داكوغ. دونك هاد المسألة أعتقد أنها مفهومة. فوالا. إيشاب. انتبهوا كنقدر نديبلاسي السيارة في أي بونت. واخا هاد المسألة مفهومة. نشوفو واحد المسألة أخرى عاوتاني خاصة بالنصوص. دونك نهبط مثلا لتحت، نقدر نسيبريمي هادي. شوفو كنسيبريمي اوتوماتيكمون تيطلع داكشي اللي لتحت، باش كتعرفو ان انديزاين تيبقى محافظ على لا ستركتير ديال لو دوكيمون. واخا معنيناش. دونك نمشي لوتي ريكتونغيلير، نختار ليكليبس. فوالا. دونك نصاوب واحد السيركل، غندير شيفت. فوالا. بغيت نكتب على البوردير اولا الكونتور ديال هاد السيركل. دونك شنو تندير؟ كنمشي لوتي تكست، هنا عندنا جوج لي زوبسيون، تايب تول و تايب 1 بات. تايب 1 بات باش كنقدر نكتب على اي شكل اولا اي تخاصي، تعبير اصح اي تخاصي. داكوغ. دونك نجي هنايا نقرب نزومي باش يبان لينا مزيان. انتبهوا السامبل شنو غادي يوقع ليه، كيرسور شنو يوقع ليه. داكوغ. غيولي عندي هنا لو بليس، غيولي عندي لو بليس نكليكي. دونك هنا كيسينيفي كونكوا انني غادي نكتب على هاد السيركل. واخا نكبر الخط واحد شويه، دونك ندير 30، نكتب مثلا لوكاسيون دو فواتور. فوالا. دونك انا كتبت. بغيت هاد التكست نجيبو سونطري مقاد ماشي ميكونش على اليمين ميكونش على اليسار. دونك نمشي لوتي سيليكسيون. هنايا ركزوا معايا مزيان. شنو عندي جوج لي باغ، عندي هذا وهذا جوج. دونك انا نزوم باش يبان لكم مزيان. دونك نجر هاد الاولاني، هاد الاولاني. دونك هنا شنو كيسينيفي؟ عندي جوج لي باغ، يعني لو بوين دو ديبار ديال ليكريتور و البوين دو فيرميتور ديال لا ليكتير. دونك المسافة اللي غنكتب هي ما بين هادي وهادي. دونك هنا كما كتشوفوا عندي واحد الفلاش ولا واحد الكاري دو بليس بلو روج كيسينيفي كونكوا راه عندي ايرور. انتبهوا عندي 3 ايرور. دونك الكريتير ما بيناش. فوالا. دونك المسافة اللي نقدر نكتب فيها هي من هنا لهنا، يعني دائما خصني نعقل على هاد جوج الحوايج. بغيت نزيدها سونطري. فوالا. عندي واحد المسألة أخرى، عندي واحد الفلاش أولا واحد العمود صغير دائما كيكون نص ما بين هادي وهادي. شوف أنا غنزومي باش يبان لكم.
دونك هو هذا. اكوا سيغ هذا؟ دونك تابعوا معايا، مجرد ما نقرب الكرسور نكليكي تنجر ليكريتير حتى تقلب، يعني نعاود نجر الفوق ليكريتير تتقاد. دونك هذا كيعطيني لو سونس ديال لا ليكتير، واش تكون الكتابه مقاده اولا مقلوبه. دونك هادو هما اهم الحوايج بالنسبه اللي بغينا نكتبو على شي شكل. دونك هاد المساله تقريبا رسمناها في إليستراتور. نشوفو عاوتاني مثلا بغينا نكتبو، بيان سور هذا نقدر نديرو حيد كونتور باش يبقى يبان لينا، اولا حيد ساكن باش يبقى يبان لنا غير التكست. كاين مسألة أخرى نقدر مثلا صافي نتخاصم، كليكي على هاد لو بوان، كليكي على هاد لو بوان، وكليكي على هاد لو بوان. دابا بغيت نكتب، شنو تندير؟ دائما لوتي تكست كنجي هنايا تنقرب الكيرسور تيكيبان لي سامبول دو بليس وتنكليكي نكتب اجونس دو لوكاسيون دو فواتور au Maroc. Donc CTRL A pour sélectionner tout, ولا غير نسيليكسيوني قاد لا بوليس اللي بغيت، ناخد الديبي ديال لا ليكتور. فوالا نقدر بيان سير نشونجي اللون، خصني نسيليكسيوني الكتبة يعني خمسة، كونترول أ، نجي لهنايا ونسيليكسيوني الكتبة، نقدر ندير بولد وفوالا، وهذا نرجعو ترونسبارون. انتبهوا معايا. دونك شنو تعلمنا؟ اننا نقدروا نكتبوا على اي تراسي او على اي شكل، نقدروا نكتبوا على دي زوبجي بري ديفيني بحال السيركل، بحال الريكتونغولار، بحال الكاري، ونقدروا نكتبوا على اي تراسي. وتعلمنا كذلك كيفاش ندمجوا ما بين الصور والنص في نفس الوقت. نتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون مفهوم، ونتلاقاو في الدرس الجاي.